السلام عليكم وتحية طيبة لجميع الاخوة الكرام، تحياتي لكم وتبارك الله عليكم وشكرا على التفاعل ديالكم. الاخوان، هذا السيد اللي كتشوفوه في الصورة الاخوان، صراحة قال الحقيقة مسكين. هذا فلاح بياع شراي وفلاح، قال الحقيقه، قال الزيتون بشحال كيطيح وقال الزيت بشحال كطيح. صورت معاه الاسبوع اللي فات، الاثنين اللي فاتت. اليوم ملي مشيت نصور معاه مسكين ما بغاش. علاش ما بغاش؟ ماشي ما بغاش غير من راسو، لا، داروا فيها الاخوان، داروا فيه دوك الناس اللي مسيطرين على السوق، دوك البياعه والشرايه اللي مطلعين الثمن، داروا فيه، قالوا له ما كانش خصك تقول داك الهضرة وانت كتفرش السوق وفرشت لنا السوق. وزادوا كملوها وجملوها شي ناس كانوا بايعين شي زيت بشي اثمنه خيالية اللي هي كيما على حسب المعلومات اللي عندي فايته ل 100 درهم. فاذا ديك الزيت ولات لهم، دوك الناس ما بقاوش باغيينها ملي شافوا داك الثمن بان الزيت راه كطيح غير ب 65 درهم، ما بقاوش باغيينها، قالوا انا ما بقيتش باغي هاد الزيت. فاذا بهم ضربوا في هاد السيد مسكين. وانا عيطوا لي البعض، شحال اللي عيطوا لي قال لك حشومه عليك ما ديرش داك الفيديو، حنا تا شي هذا. لا، حنا كندخلوا نوثقوا للناس شنو واقع، شنو كاين، كنعطيو الناس المعقول، كنبينوا لهم شنو كاين في السوق. ما يمكنش انني نزور الكلام ولا نقول شي حاجة ماشي هي هذيك، لا، انا كندخل للسوق خصني نحط الواقع كيف ما هو. ما غاديش نسالي، مازال غادي نجبدو معلومات ومعطيات، وانا راه قادر ندخل للسوق نسول ونهضر راسي بلا ما عاد نحتاج عاد شي واحد يعطيني المعطيات، راه غندخل غنسول راسي. اليوم كان الزيتون عاوتاني شحال داير؟ 140 160 في السوق، كيبدا من 140 160، يعني طالع حتى 11 درهم. حاجة مزيانه، حاجة مزيانه 11 درهم. يعني علاش غنبقاو حنا كندرقوا الشمس بالغربال؟ اللي كاين غادي نقولوا. صراحة هذاك السيد قال غير الحقيقه، ما كذبش الاخوان، الحقيقة قالها وسولنا. وكطيح بقى 65 درهم زيد دابا حاليا، كطيح بقى 65 درهم، كطيح غير ب 50 درهم. كاين الناس اللي طحنوا وطاحت عليهم غير ب 50 درهم. علاش غادي نبقاو حنا نكذبوا على هاد الناس؟ صافي، الواقع الواقع. ولكن الاخوان باش تعرفوا راه ماشي هادشي راه دايرين غير شي بعضين، واحد الفئة اللي قليله. راه كاينين الناس كنعرفهم بياعه وشرايه والله يعمرها سلعه صراحه، يعني المعقول المعقول هو المعقول. كيبيع داكشي باش كيطحن الزيتون، يعني داكشي باش طاح عليه كيزيد واحد 5 دراهم ولا ويبيع عادي ومزيان غادي. واحد اخر مع شحال باغي يدي النص بالنص، ولا حول ولا قوة الا بالله.